السلام عليكم. اليوم عندنا وصفة تاع lazy cake ولا الكيكة تاع الفنيانين. Sinon نستعملوها comme une activité لولاد الصغار في la cuisine، surtout البنات اللي يحبوا الطبخ، يكسروا بها la routine تاع القراية. اول حاجة نجيبو اي بسكوي نفتتوه بهذه الطريقة، ما يهمش النوع تاعو، المهم يكون simple وما فيه والو. نديرو 200 مليلتر تاع ماء مع 2 ملاعق كبار تاع كاكاو، ملعقة تاع زبدة، نحطوهم يغليو bien على النار واحد 5 دقائق، ومن بعد ندير فيهم 200 غرام تاع chocolat noir تذوب، نخليوه غير يدفى شوية برك، ومن بعد نحطوه على الكاطو اللي كنا فتتناه. نحتفظوا شوية من هذاك الخليط اللي درناه تاع الشوكولا والكاكاو، زدت عليه تاع نشا وخلطته بال fouet. من بعد جبت البلاطو تاعي غلفته هكا بال papier film، حطيت فيه الخليط اللي زدت فيه نشا شوية، ومن بعد حطيت فيه الخليط تاع ال gâteau، بريسيتهم bien بالمغرفه هكا باش يحكموا في بعضهم وما يبقاوليش فراغات من التحت. ومن بعد زدت من هذاك نتاع النشا اللي بقى، درته من الفوق وحطيته في ال congélateur. Sinon تخليوه في الفريجيدار، بصح لازم يقعد فترة مليحة حتى يجمد. هكا جمدت الكيكه تاعي، درت لها الكاكاو من الفوق، وكي نحيتها من النيلون زدت درت لها من التحت، جات متماسكة وبنينه ما شاء الله. يعني par rapport الحاجة درناها بهذه الطريقة وسهلة. وهذه هي وصفتنا نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. صحتكم وسلام.